يا محمد قدام team كامل قتلوا جماعتي، ولكم تقتلون جماعتي وانا موجود، والله تخسون ووسفه. انا اعلمكم وين هذا. تعال قعد ولد، اقعد. جاي على عمك ريمو تريد تقتلني؟ صوت بشو. وين رايح ولك؟ وين؟ تعال صاحبي، اقعد حبيبي، اقعد اقعد. هذول اثنين وباقي الثالث. خاتل خاتل هنا هو. تعال حبيبي تعال. هذا وين؟ تعال حبيبي، لا تخاف، تعال ولك اقعد. وهاي finish. على اليمن صافن، على اليمن. هاي شنو هاي ولك؟ هي هيتي تعبر open. شنو تحكي صديق؟ اخذ ال knock واخذ ال finish من عمك ريمو. تحجون صديق؟ رحمة للنبي حبايب، لايكاتكم ومتابعاتكم، فدوا اروح لكم. شوفوا هذا يريد يعبر، كل عقلك؟ يلا ما شايفك، ما شايفك. تعالوا لك، تعال. صدقت؟ اقعد اقعد يا محمد العربي. حبايب قلب، المتابعات واللايكات والاشتراكات اريدها انفجاريه. واليوم على التيك توك الساعة بال5 العصر راح افتح بث، يعني انت قاعد تشوف هذا المقطع انا على البث المباشر، فتعالوا على البث المباشر على قناة التيك توك، تلقونه هسه فاتح live، الكل يدخل. واللايكات والمتابعات والاشتراكات لا تقصرون بيها.